زعما ماشي نتعراو حنا، عادي، كل واحد و style و، كل واحد والتفكير ديالو. اذا c'est normal، عادي، كل واحد كي غيشوف الفكرة كي غيشوفها ضد، كي غيشوف معها. انا ضد بعدا، حيت انا كنلبس وكنتعرى وعادي، c'est normal، حيت البحر هذا ماشي غادي تمشي في الشارع انت معريه. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ بنت تعوم في مايو في البحر حاجة عادية، خصوصا احنا مغرب، فهمتي؟ ماشي دولة متشددة ولا شي حاجة بحال السعودية ولا شي حاجة، يعني عادي، امر عادي. تعود مستوى تزبي انت ما. بالنسبة للمايو، ما تنقدرش نعوم بالمايو، يعني ممكن نعوم بالشورت، تيشورت، ولكن المايو لا، ما نقدرش نعوم بالمايو. يعني حنا دولة اسلامية والناس كتجي مع عائلات وهذا، باش الانسان ما لا، ما نقبلش، لا. ما راهش يا خويا، راه الا بغات تعوم تعوم بشي حاجة مستوره، فهمتي؟ حيت هذاك عليك تبغي لبنت الناس، راه ما تبغيش حتى لنفسك ولا تبغي لا، ما نقبلش، ما راهش ولا خشي ولا حاجة تلبس شي حاجة ما You're a fucking idiot.